شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي سيزين شانيل. فيديو اليوم غادي نحضر معكم واحد la soupe صحية وغنيه بالفيتامينات، مقادير جد بسيطة كتجي لذيذة بزاف. دابا غادي ندوزو للمقادير، بقاو معايا. بالنسبة للمقادير ديال هاد la soupe، غادي نحتاجو ال poireau، غادي نحتاجو les épinards اللي غسلتهم مزيان ونقيتهم ونشفتهم، غادي نحتاجو البروكولي اللي غسلته مزيان، غادي نحتاجو ال courgette او القرعة الخضراء، غادي نحتاجو معدنوس، الجبن الابيض، الكريمة السائلة والزبده. بالنسبة للتوابل، غادي نحتاجو الملحة، الابزار، ورق الغار او ورق سيدنا موسى والثومه. دابا ندوزو نحضروا الوصفة ديالنا. غادي ندير الزبدة باش نشحر فيها ال poireau، غادي نخليها تذوب مزيان. بالنسبة les soupes، انا كيعجبني نشحر البصله الاول، خليه يذوب الزبدة ونرجع لكم. من بعد ما دابت الزبدة كنضيف ليها ال poireau. ما كانش ال poireau البنات، ديروا غير بصله عادية. كنضيف 3 ديال الفصوصه ديال الثومه محكوكين، كنمزجوهم مزيان، كنخلي البصله تشحر شوية. كتجي هاد la soupe رائعة البنات وصحية وغنيه، مزيانه بزاف للناس اللي كيعانيو من فقر الدم. كنصحكم البنات تجربوها. البصله ديالنا من بعد ما تشحرات شوية كنضيف ليها القرعة الخضراء او ال courgette، كنضيف بروكولي، نشحرهم مع البصله واحد المدة ديال 2 دقائق. après غادي نضيف السبانخ او les épinards. هاد la soupe دغيا كتوجد البنات. غادي نخليها شوية ونرجع لكم. كانش متوفر عندكم البروكولي البنات، ديروها غير ب les épinards وال courgette، حتى هي كتجي بنينه ولذيذه. البنات كانوا طلبوا مني les soupes، وسمحوا لي بزاف البنات تعطلت عليكم. ان شاء الله الانواع اللي كنعرف ديال les soupes. ما تشحروا شوية البروكولي وال courgette كنضيف les épinards. بما نقول لكم البنات، les épinards عندهم فوائد كثيرة وزوينين بزاف الناس اللي كيعانوا من فقر الدم. كنتمنى تجربوا هاد la soupe. بعد ما درت les épinards غادي نضيف التوابل. كنضيف جوج اوراق ديال ورق الغار، كيعطي واحد المذاق رائع. كنضيف الملحه، بالنسبة للملحه عينكم ميزانكم. كنضيف شوية كاد الابزار او الفلفل الاسود، غادي نمزجهم مزيان. كما كتشوفوا البنات غنية. نضيف القدر الكافي ديال الماء. كنخليها واحد المدة ديال 15 دقيقة او 20. كنمزج مزيان المكونات العافية مهيله ونرجع لكم. هي la soupe ديالنا البنات، شوية ونطفي عليها. نضيف ليها شوية ديال المعدنوس، غادي نخليها شوية ونطفي عليها وندوز نطحنها ونتلاقاو. واحد الريحة طالعه يا سلام البنات، ما شهيتكم اللي كتوحم سمح ليا. ضروري تجربوها، انا متاكدة غادي تعجبكم. la soupe ديالنا طايبه، غادي ندوز نطحنها ونتلاقاو، خليكم معايا. هي la soupe ديالنا من بعد ما طحنتها البنات، كتجي على هذا القوام. كنضيف ليها fromage blanc او الجبن الابيض، كنضيف ليها 2 معالق كبار ديال القشطه الطريه او crème fraîche. كنمزجها مزيان وكنردها على عافية مهيله. كنردها على عافية مهيله وكنستمر بالمزج. انا كيعجبوني les soupes يجيو جاريين وخفاف البنات. نحس بهذا الفرماج دابا البنات وكنطفي عليها وكنقدموها بالصحة والراحة. نتمنى تنال اعجابكم. يلا soupe ديالنا ب les épinards واجدة، كنقدموها بالصحة والراحة. نتمنى تجربوها يا البنات، كتجي بنينه ورائعة في المذاق. وإلا كنتو اول مرة كتشوفوا قناتي ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وما تنساوش تبارطاجيو قناتي مع احبابكم وصحابكم باش تزيد تكبر عائلة سيزين شانيل. بسلامه عليكم.